C'est bon. بسم الله على بركة الله. ما ديروا لي j'aime حتى حاجه، partagez ورحموا على والدينا يرحم والديكم. والدي انايا ووالدين المدام، رحموا عليهم يرحم والديكم، يعطيكم الصحه. على بالك انا وليت contre هذوما المصنعين، يخدم لك mécanisme يبيعوا لك 100 120 الف. العين روبيني داري يبيعوا لك 100 120 الف، كي تروح له تقول له خسر لي ال mécanisme، بيع لي ال mécanisme، يقول لك ال mécanisme ما كاش، ما كاش ال mécanisme. علاه يا اخي ما كاش ال mécanisme؟ علاه ما كاش ال mécanisme؟ واش يقول لك؟ يقول لك باش المصنع باش يبيع. ها سلام، احنا ها تنحي هذا منا، تنحيه بالموس هكذا. دوك نقول لكم واش صرا هاد العين باش ولا يفويتي ولا يقطر، مغلوق بالكامل ويقطر، مغلوق بالكامل ويقطر. علاش مغلوق بالكامل ويقطر؟ Parce que في هذه السنة اللي فاتت، عام من الاستعمال او عام وشوية ولا ما على باليش، وقع l'usure على منطقة السيراميك. هذا وقع عليها l'usure. كي وقع عليها l'usure واش يحب يقول؟ يحب يقول هنا السيراميك نقص، المساحة تاع السيراميك نقصت، وهذا joint المطاطي اللي يطبعهم قعد هو هو. ما العامل باش تزيد تكرط بها عامين واحد اخرى؟ ما العامل؟ لازم هاد joint تعاود ترجع ال mécanisme لداخل. البابيون هو الاولاني، هذا le corps papillon هذا يحبط هو الاولاني وفوقه يحبط، او عندك une rainure، عندك une rainure وين يدخل. ما العمل؟ يا اما تجيب joint torique تزيدو هنايا، هنا ما تقدرش دير joint plat، joint مغلوق كامل ممنوع، parce que هذا ال mécanisme يمر الماء من هنا ويخرج الماء من خلال هذا الثقوب. يحب يقول ما تقدرش دير حاجة مغلوقه هنايا، الا درت حاجة مغلوقه الماء ما يجوش، تحل ولا تغلق الماء ما يجوش، راكم condamné. لازم هنا joint يكون torique. انا يا évitيت كامل joint torique. ما ننساش نعاود نذكركم، رحموا على والدينا يرحم والديكم. نحي هاد joint، شوف نسيي ندير ال mécanisme بهاد joint، ندير لكم la démonstration. ها رجع هذا بابيون، هاوليك الجهة الكحله تجي للداخل هكذا. ضويلي مليح هنا للداخل باش نشوف كيفاش راهو ال mécanisme. C'est bon باش نعرف كيفاش نحط البابيون. ها طلعي شوية الكاميرا. هاب هاو حكم بلاصتو، راك تشوف. ها ندير لكم démonstration. ها ها هاي عنده la rainure، rainure من و rainure من، هاي la rainure من و rainure من، يدخل هكذا. هذا باش كي يشوفني المصنع يخبط يديه في راسو، فهمت باللي حنا الجزائريين fort عليك، انت واش تخمم، حنا رانا هاربين عليك. شوف كي نرجعو في بلاصتو، هذا d'origine واش صرالو بعد l'usure، بعد ما نتكل. شوف واش وقع بعد ما نتكل، شوف واش وقع باش تفهموني جيدا. شوف ها شوف مغلوق بالكامل، ها شوف مغلوق بالكامل. اسمع ها انا حبلاني نديه الميكرو وننسف، ها مغلوق بالكامل ونحن ننسف. دني الميكرو هذا ورا الميكرو، عندك كاينه جهة وين راه الميكرو، ما من تحت، من تحت هذا. شوف انا حنا ننسف وراه مغلوق بالكامل وننسف. اسمع ها مغلوق بالكامل. شو كي نحلوه؟ خليهم يسمعوا في الميكرو. مغلوق بالكامل وتسمع النفس يخرج، هذا معناتها وقع l'usure. واش نديرو حنا كي وقع l'usure؟ ما تنساوش رحموا على والدينا وصليوا على رسول الله، ما تكونوش بخاله، صليوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال لك البخيل من سمع رسول الله ولا يسلم عليه. صليوا على رسول الله، ما تكونوش بخاله. نحي هذا طيش جدو. ولا عندك joint torique قدو هنا في هذه المنطقة هنا، الا عندك joint torique قدو قد هاد la grandeur هذه، دير un joint torique ودخل هذا. الا ما عندك joint torique هذا نحيه supprimer بالكامل. tuyau تاع غاز خاوتي، هاو tuyau تاع الغاز، حطو، حط tuyau تاع الغاز هكذا بهذا الشكل، اغلق الروبيني هذا خلاص ما كان تستعملو. Après l'usure هذا خلاص المهمة تاعو. ما تنساوش رحموا على والدينا، ما تنساوش صليوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا محمد يا قرة عيني. زير un petit serrage ب la pince. دوك نحوسو على l'usure، وراه l'usure c'est bon. دوك نحوسو على l'usure وراه، لكن قبيلة كنا كيما غالقينو بالكامل. شوف دوكا déjà دوكا تحسلو شغل تزير. دوكا رجع له ال vis تاعو هنايا. باش يحكم مليح ال bras، باش يحكم مليح وتزيد تمشي به واش كتب رب العالمين، بلا ما تروح تشري واحد اخر 120,000. شوف دوكا نعاودو نديرو تجربه هكذا محلول. علاش هو يدور في ال vide؟ تفتح لي ال mécanisme. استنى استنى ما زيرتوش مليح، عاود عاود. راني نشوف انايا quelque chose qui cloche، ال mécanisme تنفتح ما زيرتوش مليح. عاود نحيلو l'écrou تاعو هذا، عاود نحيلو ال vis c'est bon. لازم يتزير مليح. وراه عاود نحي هذا، حطو هنا هكذا. شوف ال mécanisme تاعك الا راه مليح بشكل جيد، très bien. عاود رجع هذا هنا هكذا بهذا الشكل، عاود زيرو. بالك ال vissage à cheval، رد بالك هكذا. C'est bon. عاود رجع هذا، دخلو هنا مليح ورا ال vis، عاود رجع له ال vis. يعني دائما كاين les solutions، الحلول موجودة. انت مصنع ما تبيعليش ال mécanisme باش تقعد غير تبيع لي انا في هادو ب 120,000، انا نجيب لكم الحلول باش dépanner. هاك شوف مغلوق محلول كامل. انا غلقته، شوف كي غلقته. ما كاش منين يخرج النفس خلاص. ها شوف كنعاود نفتحو، خليني نسف. ها شوف، ها انا نعاود نغلق. C'est bon. هذا طلع الكاميرا، هذا ما يزيدش يفويتي بال garantie. تعرف معناتها بال garantie؟ بال garantie ما يزيدش يفويتي. نحيلو هذا وحطلو joint تاع الغاز اللي يدخل في القاروره تاع الغاز على رقبتي. خير ملي طاح تشري واحد ب 120,000، تقدر dépanner به حتى خلاص الفيديو. تبعتيه.